ورجعنا لكم مرة تانية في الملكة. وطبعا كان قبل الفاصل كانت فقرة المواجهة، ودلوقتي جه رأي لجنة التحكيم، وابدأ بأستاذ إيمان. انت متقصدني يا حماده. انا هسألك سؤال معرفش انت هتحليه ازاي، لكن هي مشكلة البطالة دي مشكلة حكومات كبيرة، يعني حكومات كبيرة عندها هذه المشاكل، مش في تونس بس، في مصر وفي كل حتة. ودي باختصار شديد هتقدري تحلي هذه المشكلة اللي هي تعجز عن حلها الحكومات ازاي؟ مشكلة البطالة هي مشكلة عامة، يعني في بعض أو عدة دول عربية، يعني اليمن، مصر وغيرها، وكل بلد عندها أسبابها. يعني مش بالضرورة إنه الطريقة اللي تنجح في تونس هي نفسها تنجح في أي بلد تاني. كل وبلد لازم نعرفوا أسبابها عشان نعرفوا نعالجوا الأسباب هيك. تمام. أنا باش نكون نجاوبك على تونس بحكم إنه عندي دراية ومعلومات عليها. في تونس مشكلتنا أول حاجة هي المعلومات. يعني في المؤسسات كي تمشي تسألهم يقولوا لك قال الشباب ما يحبش يشتغل، فينو الشباب؟ يعني وتسأل الشباب يقولوا لك ما فماش شغل، ما لقينا. يعني المشكلة فين؟ يعني احنا نصدق الشباب ولا نصدق يعني المؤسسات؟ انت حلقة الوصل ما بين الاثنين. وكمان فما يعني نوع من التقصير، بعض تقصير من الشباب انه ما يعرفش، يعني عنده قدرات، ولكن يمكن في عدة اعمال يعني القدرات هذيك لازم تتنمى، تتطور عشان يوصل للهدف اللي هو راسمه في خياله او يحلم انه يوصل له. فهم؟ اشكرك يعني. اشكرك. شكرا لك استاذ ايمان. أستاذ جهاد. جيهان. اهلا. تونس الخضراء، انت لابسه اخضر لانه تونس خضراء؟ يعني عن قصد قصدتيها. تحيا تونس وكل الدول العربيه. أكيد طبعا. الملكة.